أنواع المحركات الرئيسية في دقيقة. أول المستقيم أو العدل، ثانيا محرك الفي أو رقم 7، وأيضا محرك البوكسر اللي يجي بالسوبارو والبورش، وأشكال أخرى مثل الدبليو والفي ار والراديال اللي كان يجي بمحركات الطيارات. التقسيم الثاني هو حسب نوع الكام شيفت. أولا الاس او اتش سي وهو الكام شيفت المفرد اللي يجي على المحرك. النوع الثاني دي او اتش سي دوش ويجي به كام شيفت مزدوج على المحرك. أما النوع الثالث وهو الأو اتش في، وهو عبارة عن كم شفت أحادي يجي داخل سلندر محرك، وعادة ما يتوفر بمحركات السيارات الأمريكية المسل كارز. والتقسيم الثالث هو حسب نوع حقن الوقود. فالنوع الأول هو الكابريتر والمازج، وهذا كان يجي بالسيارات القديمة. أما النوع الثاني فهو حقن الوقود عن طريق النوزل أو الانجكتور، وهذا يجي به نوعين رئيسيين. الأول هو البي اف اي أي حقن الوقود عن طريق النوزل، أما النوع الثاني فهو الجي دي اي أي حقن الوقود المباشر داخل السلندر عن طريق نوزل خاص. التقسيم الرابع يعتمد على حسب نوع التنفس أو الاندكشن. فعندنا أولا التنفس الطبيعي أو الان اي وهي المحركات الاعتيادية، ومن بعدها الأول هو الشاحن السوبر تشارجر اللي يعتمد على دوران المحرك، والثاني هو التوربو تشارجر اللي يعتمد على غاز العادم بتدويره.